السلام عليكم، شلونكم صديقاتي واصدقائي المتابعين لقناتي واللي انضموا لمتابعتي؟ ارحب بكم، ان شاء الله تكونون بالف خير. فيديو اليوم راح نروح للسوبر ماركت نشوف شنو منتجات جديدة جاية بيه. اللي نبدي على بركة الله. من الأشياء الجديدة النازلة بسوبر ماركت بيم اللي هو هذا اللبن. هذا وين إذا أقدر أطلعه؟ إحنا دائما من هذا نجيب، هذا اللبن دائما نجيب، بس بصراحة مالح. يعني مثلا أنا أخوي عنده ضغط ما يقدر يشرب منه، فهذا جايبين منه جديد. هذا سعره ب38.90. طبعا أنا ما أريد أقول الأسعار لأن أكيد راح تتغير. فهذا اللبن جديد نازل بيم، إن شاء الله ما يكون مالح يعني. طيب شوفوا همينا شيء جديد جاي اللي هو هذا النوع من الجيمر. احنا نسميه الجيمر، هو اللي يمكن في معظم البلدان العربية يسموه القشطة، بالعراق نسميه الجيمر. هذا همينا جاي جديد اللي سوبر ماركت بيه ب37.75. طبعا أنا ما أريد أذكر الأسعار الصراحة لأنه الأسعار يوم عن يوم تتزايد، يعني ما نفتهم شنو القصة، تزيد الأسعار بشكل فظيع. تمام. فهذا همينه هذا جاي جديد اللي هو مثل ال roll، هم كاتبين رولو كيمك، القيمر او الجيمر اللي هذا يكون بهذا الشكل. بصراحة احنا بالبيت جربناه، يعني طيب مو ما طيب، بس هذا اطيب للأمانة، هذا اطيب. من الاشياء الجديدة اللي نازلة هذا النوع من النستلة، هذه بيلا. هذا النوع نزل جديد قبل فترة. أول نوع كان هذا، وهذا يمكن من أول النستلات اللي أكلناها لما جينا تركيا، هذه كانت موجودة. بعدين نزلوا من هذه اللي هي بالكريمة البيضة، هسه منزلين هذا النوع، هذه البيلا. بصراحة طيبة، يعني طعمها طيب. سعرها ب3 ليرات و75. مثل ما قلت لكم ما اريد اقول الاسعار، ما اريد اكرر نفس الحكي، بس بصراحه الاسعار تتزايد. يعني هسه هي ب3.75، ما اعرف ايش قد راح تصير بعد، بس هذا سعرها ان شاء الله يبقى ما يزيد. تمام. فهذه جايه همينه جديد، جربوها طيبه. الجديده النازله اللي هي هذا المايونيز اللي هو كان ما موجود، كان فقط الكاتشب، وكان كاتشب اللي يكون الحار واللي يكون الكاتشب اللي يكون عادي. تمام. يعني هذا اللي غطاء احمر حار، هذا عادي. هسه منزلين المايونيز جديد لمحبي المايونيز، يمكن راح يفرحون بهذا الخبر. هذا المايونيز يكون قليل الدسم، كاتبين لكم هنا daha az yağlı، يعني قليل الدسم جدا. يعني همينة اذا تحبون المايونيز وهمينة ما تريدون، يعني نعرف كليتنا المايونيز بدهون، فاذا تريدون المايونيز يكون بدون دهون هذا استعملوا، الازرق او الماوي نسميه الماوي، وهذا الاخضر اللي هو المايونيز العادي. تمام. سعر هذا ب37.5 وهذا ب49، فأنتوا يعني شوفوا اللي يناسبكم. وطبعا هنا هذا المايونيز الهاينز همينه موجود. تمام. هذا طبعا شركة معروفة، هذا كريمي مايونيز همينه موجود اللي سعره ب44.75. تمام. هذا همينه نوع الخل الأبيض اللي هذا احنا نستخدمه لتعقيم الخضروات. هذا همينه موجود، ما كان موجود قبل، كنا نشتريه من كوتش. هذا ايضا هسه موجود. شوفوا حتى هم بعدهم كاتبين عليه yeni ürün، يعني منتج جديد. هذا نازل جديد اللي هو beyaz sirkesi اللي هو ب21.95. هذا ما كان موجود، هسه جابوه في بيم. فاذا انتم تريدون يعني بعدكم تعقمون، احنا بصراحه بعدنا نعقم الخضروات لحد الان، يعني من ايام كورونا لحد الان نعقم هذه الخضروات، فكنا نجيبها من كوتش، لا هسه ببيم جايبين منها. من المنتجات الجديدة اللي جاية هذا الأكل الأطفال الخاص، البسكت يعني للأطفال اللي هو من عمر 6 فما فوق. هذا الأكل أيضا جاي جديد للي عندهم أطفال طبعا. يعني دائما تجيني يعني أسئلة عن أكل الأطفال، طبعا اللي عندهم أطفال هم ما أعرف، لكن أنا فقط أعرض لكم. هذا المنتج جديد سعره ب49. هذا نوع من البسكت اللي هو شوفوا بيه كل معظم الفيتامينات 12، شنو بعد كليتها، iron والزنك، يعني الحديد والزنك وهذه كليته. هذا البسكت طبعا بصراحة هو مو بس يعني اللي يريدون يعني الأكل صحي، حتى يعني مرات أني مرات من أسوي حلويات أسوي بسكت مال الأطفال، لأنه يكون ما بيه مواد حافظة. تمام، فأنتوا حتى مو بس للأطفال، يعني إحنا من الكبار هم نقدر ناكل منه. تمام، فهذا البسكت جاي جديد، قلت لكم سعره 49 ليرة. طبعا بصراحة الأسعار صايرة جنونية. من المنتجات الجديدة اللي جاية اللي هو هذا النوع من الشربت اللي هو شربت الرمان، هذا جاي أيضا جديد للسوبر ماركت اللي في بيم. هذا سعره ب16.75، هذا أيضا جاي جديد. تمام، شلون راح نرجع هذا؟ وقفوا لحظة، وقفوا أعدلها وارجع لكم. Okay، نخليه هيجي حتى لا. إذا هذا أيضا منتج جديد. نوع أيضا من سلاك هافلو، هذا اللي هو المناديل المرطبة، أما هنا جاي جديد ب50 وحدة، سعرها ب5.5، هذا جاي جديد أيضا. بقسم العطور والصوابين والكحول جاي هذا أيضا معطر الجسم السبراي، أيضا جاي جديد. ما أعرف إذا هذا كان جديد أو لا، لأن بصراحة أنا ما شايفته قبل، يعني صار بالفترة الأخيرة بس. فإذا أنتم شايفيه قبل كتبوا لي هذا، لأنه إحنا هذا اللي أنا دائما أشوفه، هذا دائما أشوفه. هسه جايبين هذا وما أعرف يعني هل هذا جديد أو أنا هسه يلا انتبهت عليه، فأنتم كتبوا لي، لأن بصراحة بعض منها ريحتها طيبة، يعني أشياء منها بها ريحة طيبة حلوة يعني. سعره ب16.25، وإن شاء الله يبقى على هذا السعر. الأشياء الجديدة أيضا هذا جاي غسول للوجه اللي هو من غارنيه، هذا بفيتامين سي، جاي همينه جديد للماركت اللي سعره 46.5. إن شاء الله يبقى السعر، بس هذا بصراحة أنا ما مجربته. عفوا، هذا أنا ما مجربته، فإن شاء الله إذا اللي مجربيه كتبونا حتى كليتنا نستفيد. من الأشياء الجديدة هذا النوع من الطحين همينة اللي جايبين هاي الماركة، بصراحة لأنه إحنا كنا هذا نستخدمه، يعني هذا اللي موجود ببيم، هسه جايبين منه جديد. هل هو موجود دائما؟ يعني موجود وأنا ما منتبهة، فاللي اللي شايفيه يعني اللي شايف عارفين إنه هذا مو جديد كتبوا لي بصراحة، لأن هاي أول مرة أشوفه. يعني هاي الماركة زينة. سعر الخمس كيلوات ب59.5. تمام، يعني احنا هذا الكيلوين والخمسة نستخدمه. هذا هسه جاي جديد. هذا الشربت اللي هو جديد جاي أيضا للماركت. ليش لونه أزرق ما أعرف، اللي يعرفون خلي يقولون. هو بالبرتقال، سعره ب17.25، لكن ليش أزرق ما أعرف بصراحة، يعني شكله غريب، يعني أول مرة أشوف هيك شيء يعني أزرق، سبحان الله. فهذا همينه جاي جديد للماركت. من الأشياء الجديدة اللي جاية هذا النوع من الحليب بالكاكاو، هذا يعني بالنستلة. هذا شوفوا احنا هذا كان هذا الموجود دائما، كان هذا اللي كان موجود دائما. هسه جاي هذا النوع الجديد، هذا اللي بالنستلة بالكاكاو، سعره ب6.09 ليرة. تمام، فهذا جاي جديد همينة للماركت، إذا عندكم أطفال هذا ينفعهم. حتى احنا هم الاطفال، احنا همينا ناكل. الجديدة جاية همينة اللي هي يم الأجبان بالقسم، يعني بالثلاجات، اللي جايبين المانجو أو المانجا. احنا بالعراق بصراحة هذا احنا ما ناكله، هذا نسويه عمبة. عمبة شنو؟ اللي هي هاي المانجا. هي جاي هذا جديد المانجو بالماركت التركي اللي سعره ب19.75. فإذا أنتم تحبون المانجا أو المانجو تحبوا، موجود الآن، صار متوفر، طبعا بالإضافة إلى الأناناس أو ال pineapple. يعني المنتجات الجديدة اللي من الحلويات، يعني قسم الحلويات، اللي هو البروفيترول جايبيه من، بصراحة هاي مفاجأة، هاي أول مرة أشوفه أني، يعني بصراحة البروفيترول أني أسويه، أحب أسويه أني بالبيت يعني، بس بصراحة هذه أول مرة أشوف إنه جايبين منه، يعني مفاجأة حلوة. سعره ب9.65. جينا شوك، جايبين همينة بضاعة جديدة اللي هو هذا النوع من النستلة، اللي هي طبعا بشوفه بصراحة كبيرة. هذا النوع من النستلة اللي هو يكون مثل هذا الكيك الطبقات، يعني هذه النستلة جايبيها اللي جديدة، اللي هم كاتبين عليها فرصات، يعني فرصة، بس بصراحة سعرها ب35 ليرة، يعني سعرها هو بالنسبة لحجمها سعرها زين، بس 35 ليرة يعني سعر أعتقد شوية مبالغ به. okay حبايبي، بنهاية هذا الفيديو اتمنى عجبكم، اتمنى استفاديتوا من عنده. اذا عجبكم لا تنسون تسوون like حلو مثلكم. اذا عجبتكم كل فيديوهاتنا سووا subscribe للقناة حتى يوصلكم كل جديد نقدمه. اترككم بخير وعافية ونتلاقى بالخير دائما. bye bye، see ya.